Bonjour, aujourd'hui on va commencer le modèle de statistique descriptive. Alors on va commencer par les concepts de base. Il y a les statistiques. Il y a l'ihsaïyat, c'est l'ensemble de données ou d'informations concernant un phénomène ou un processus évaluant dans le temps ou dans l'espace. La statistique, c'est une méthode scientifique, il y a méthode scientifique qui consiste à collecter les données, les organiser, analyser et en tirer des conclusions afin de prendre des décisions. هنا قال لك بأن لي ستاتستيك هما الإحصائيات مجموعة من البيانات أو المعلومات كتتعلق بشي ظاهرة أو عملية كتطور بمرور الوقت أو في مكان. بينما لا ستاتستيك هي الإحصاء، هي طريقة علمية كتمثل في الجمع ديال البيانات، organiser يعني تنظمهم، analyser يعني تحللهم، et en tirer des conclusions يعني كتستخلص مجموعة من النتائج باش تاخد القرارات pour prendre des décisions. Alors خصكم ضروري تفرقوا ما بين لو مو لي ستاتستيك اي لا ستاتستيك يعني الاحصائيات والاحصاء. Alors هنا غادي نعرفوا شنو هو لو بوت دو statistique descriptive. Alors statistique descriptive pour objet d'organiser, de présenter et d'analyser des données à l'aide du langage numérique, caractéristique ou bien graphique. شنو هو الهدف ديال statistique descriptive؟ هي الهدف ديالها أنها تنظم وتمثل لينا وتدرس مجموعة من المعلومات بمساعدة un langage numérique بحال مثلا عن طريق مبيانات أو حساب عددي. Les définitions des termes de base. في الموديل ديال statistique خصك ضروري تعرف مجموعة ديال لي تيرم اللي كيكون هما لو تيرم دو باز ديال هذا الموديل. أول حاجة شنو هي la population. La population c'est l'ensemble des personnes, des objets, des éléments sur lesquels on veut effectuer l'étude. هي مجموعة من الأشخاص أو الأشياء اللي كنقوموا بتطبيق الدراسة عليها. Il y a individus sont les éléments de la population statistique étudiés pour chaque individu. On dispose un ou plusieurs observations. échantillon. شنو كنعنيو بإشانتيون بالعربية؟ هي عينة. ensemble des éléments tirés de la population ou hasard. Ou là, échantillon est un sous-ensemble de la population. هي عينة كناخدوها من la population. La modalité. Les modalités d'une variable sont les différentes valeurs que peut prendre celle-ci. Le caractère, c'est ce qui est observé ou mesuré sur les individus d'une population statistique. خصكم تنتبهوا معايا مزيان في هذا التعريف وخذوا ورقه وستيلو قيدوهم ضروري حيت غادي تحتاجوهم. خصكم تفهموهم على الاقل تفهموهم. لا فهمتوهم راه غادي دوزو عليكم التمارين ساهلين بزاف. L'effectif. L'effectif, on appelle effectif d'une modalité le nombre de fois que cette modalité apparaît. ولا نقدروا نقولوا et le nombre d'individus ayant cette modalité كنرمزوا ليه ب n صغيره كيكون عندنا في لو طابلو ستاتستيك حدا اكس اي. راه غادي نتعرفوا على لو طابلو ستاتستيك مع لي زيكزيرسيس في الكور. اول حاجه يعني خصنا نضبطوا هاد لي تيرم دو باز. لو fréquence d'une modalité comme le rapport de son effectif à l'effectif total. fréquence كنرمزوا ليه ب اف اي. دروك غادي نوريكم العلاقه ديالو ضروري تعرفوها باش تبداو التمارين حيت كتحتاجوا في لي زيكزيرسيس. Il y a la taille de la population, c'est le nombre d'individus qui le composent. كنرمزوا ليه ب n كبيره كيكون هو l'effectif total. كيكون هو لا سوم ديال n اي اللي هي l'effectif. كيقول لكم n كبيره خصكم تحسبوا ضروري الا بغيتو تصايبوا لي بارامتر دو طوندونس سنترال راه غادي نتعرفوا عليهم مع الكور. Unité statistique. Les éléments qui composent une population.
لو فريكونس ريلاتيف قلت لكم اف اي لو فريكونس خصكم ضروري تعرفوا على العلاقه كيفاش كيتحسب. ها هي اف اي كنرمزوا ليه باف اي est égal à NI اللي هو l'effectif sur N majuscule اللي هي l'effectif total. قيدوا هاد العلاقة ضروري غادي تحتاجوها، وقفوا الفيديو وقيدوا واحد ضروري غتحتاجوها ملي غتصايبوا لي زيكزارسيس. الوغ نمروا الان لو كاركتير ستاتيستيك. كاين دو كاركتير ستاتيستيك، كاين كونتيتاتيف وكاين كاليتاتيف. كونتيتاتيف اي كاليتاتيف. quantitatif فيه دو choses discret et continu. شنو الفرق ما بين discret و continu؟ يعني في لو طابلو ستاتيستيك كاين لا بارتي ديال اكس اي ماجيسكول اللي هي كيكونوا فيها يا اما الارقام ولا المجالات ولا كيكونوا فيها مثلا بحال الحروف. لا عطاك الارقام كيتسمى كاركتير كونتيتاتيف ديسكري. لا عطاك المجالات بحال مثلا بغينا نديرو دراسه على العمال شحال كيتقاضاو في الاجره ديالهم. كاين مثلا العمال، مثلا كاين عندنا 3 العمال كيتقاضاو من 1000 حتى ل 2000 درهم، هذا مجال. كاين عاوتاني من 2000 درهم حتى ل 3000 درهم، كاين من 3000 حتى ل 4000. هادو عباره عن مجالات. ملي كتشوف في الطابلو ستاتيستيك المجالات عرف بان لو كاركتير اتودي في هاد ليكزيرسيس هو كونتيتاتيف كونتينيو. نمروا الان كاليتاتيف. كاليتاتيف كي بمجرد انهم يعطوك فيه الحروف عرفوا واش كاركتير كاليتاتيف. ماشي ضروري تقول ليهم واش نومينال ولا اوردينال، حيت المهم خصك تعرف لي برينسيپال هنايا هما كونتيتاتيف ديسكري و كونتيتاتيف كونتينيو و كاليتاتيف. صافي. كاليتاتيف نومينال شنو كنقصدو به؟ ملي كيكونوا عندك مثلا الحروف بحال لي كولور ما كيكونوش مرتبين، كيكون عادي كولور ولا لا سيتوياسيون فاميليال ولا لو 16، هذاك اللي عطاه لك كتسمى كاليتاتيف نومينال. اما اللي عطاك بحال مثلا غروند موين بوتيت يعني كيكون واحد لا ساتيسفاكسيون بريفيرونس، كيكون واحد الترتيب، كيتسمى لو كاركتير كاليتاتيف اوردينال. Les paramètres de tendance centrale اللي هما 3 paramètres de tendance centrale principale ضروري في التمرين انهم يكونوا عندك. لو مود، لا موين اي لا ميديان. الوغ في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نتعرفوا على كومون كالكولو لو مود. يعني باش تكالكولي لو مود كيفاش تحسبوه كاينين 3 د الحالات او 4. كاين فاريابل كاليتاتيف كاليتاتيف عفوا، وكاين فاريابل كونتيتاتيف ديسكري، وكاين فاريابل كونتيتاتيف كونتيني. وهاد كونتيني كيكونوا في عاوتاني جوج د الحالات غنتعرفوا عليها كيفاش غادي نديروا لو كالكول ديال لا موين فاريابل كاليتاتيف و فاريابل كونتيتاتيف ديسكري اي كونتيتاتيف كونتيني. غنتعرفوا على كومون كالكولو لا ميديان في فاريابل quantitatif continu et discret.